السلام عليكم، ازيكم؟ انا شيماء اللي لاول مره يشوفني. النهارده بقى هنعمل مع بعض الغريبه الجميله دي بكل اسرارها وتكاتها وحركاتها، هقول لكم على كل حاجه في الفيديو عشان تطلع معاكي غريبه زي ما انت شايفاها كده، حلوه جدا. وهنقول مع بعض كل حاجه في الفيديو. شايفين بقى شكل الغريبايه؟ بجد حلوة جدا. التسوية بتاعتها بتبقى كلها لون واحد. بصوا، ما بوريكم ان هي ما بتبصمش معايا من التسوية بتاعتها من فوق زي من تحت، والفراغات اللي انتوا شايفينها من تحت دي اكبر دليل معاكي ان هي مظبوطة. تمام، بص كده بقى. دوب بصراحة خطيرة ومقادير مظبوطة. هنشوف مع بعض. اولا الغرابة ما فيهاش اي حاجة، عبارة عن كوبايتين دقيق، كوباية من السمن، نص كوباية من السكر. كل حاجة بتبقى النص النص النص. تمام، كوبايتين دقيق، كوباية من السمن بتاعي انا حطيتها في المج ودخلتها التلاجة شوية. تمام، ان انت تيجي تحطي صباعك كده في السمن، يا دوبك صباعك يحفر بالعافية. يعني انا عايزة السمن ساقع من التلاجة. هحط على الدقيق ذرة من الملح واشيله كده فوق، واجيب بقى ايه السكر، واحط كوباية السمن بتاعتي كمان. بصوا انا بوريكم بحط صباعي بدوس بالعافية عشان يعلم. انا عايزه السمن بتاعك يبقى كده. بصوا متلجاه في التلاجة. هبدأ بقى انزل كل السمن بتاعي اللي في الكوباية، وابدأ بقى اخفق فيه بالمضرب الكهربائي لحد ما يبقى لونه كريمي زي كريم شانتيه كده. انا عايزاه يبقى لونه كده. والغريبة من اسرارها انها تطلع بيضة. اما تعمليها بسمنة بيضة هتبقى بيضة معاكي، هتعمليها بسمنة صفرا هتلاقيها طالعة مصفرة معاكي. بصوا انا هنا بقى القوام عندي بقى زي الكريم شانتيه بالظبط، واللون شايفين اللون خطير. عشان كده الغريبة بتاعتنا بتبقى لونها بيضة. خلاص انا كده هشيل بقى المضرب الكهربائي الخطوة دي خلاص. هبدأ بقى انزل بالدقيق، انخل الدقيق. واي حاجة زي ما عرفتكم ان لازم ننخل الدقيق. دي بتبقى ما يتنخل، حتى مش حكاية نظافة بس، لا كمان بيدينا هشاشة كده للمخبوزات خطيرة. هنبدأ نقلبها. خلي بالك عجينة الغريبة بتبقى بتلزق، ما تخافيش جدا ولا تقولي ايه ده يا نهار ابيض. هتشوفيها اصلا في ايدي هتبقى عاملة ازاي وانا مش همسكها. بصي، بتلزق خالص خالص. انا بقى هجيب الكيس الحلواني، مش هدخلها التلاجة. وعندي البلبلة دي مش عندك هتعمليها بالكيس على طول وخلاص. حابة ان انت تكوريها بايدك هتحطيها في التلاجة حوالي ساعتين او ساعة ونص، وبعد كده تطلعيها. انا هنا بعملها زي بره بالكيس الحلواني، بيعملوها هم بكيس الحلواني. هنا بقى هكون شغلت الفرن بتاعي. اول ما جيت اشتغل في الغريبة شغلت الفرن بتاعي الاول على درجة حرارة 180. بعد كده هدخل الغريبة بتاعتي على الرف الوسطاني لمدة 10 دقايق بالظبط. اوعي تسيبيها اكتر من كده. في ناس بره بيسيبوا البوزة بتاعتها كده، انا بس بحب ايه، اضغطها لتحت شوية كده علشان تطلع برضو معايا مش عالية قوي، لان ما بحبهاش عالية قوي. يا رب بقى الفيديو النهاردة عجبكم، لايك وشير. واللي مش عندي في القناة اشترك ويفعل الجرس عشان كل جديد عندي يوصل لكم. شايفين واخدين بالكم زي ما دخلت الفرن زي ما خرجت. لو حتى فرشت معاكي حاجة بسيطة خالص خالص مش هتلاحظيها اصلا بعينيكي. اقول لكم بقى كل سنة وانتم طيبين، مع السلامة.